هدانا الله. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. وأيضا قال الله تبارك وتعالى قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أشراف أمتي حملة القرآن. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. सारे हजरात मोहब्बत और शौक़ के साथ जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात का बरकत